بعد كده هتعمل ايه؟ هتمسك الحباره عادي اهي، نركبها واحده واحده كده مع بعض اهي، بس كده. ولا احتاجنا بقى فني ولا فكنا مسمار ولا رحنا مكان بقى يعمل لك اعاده تعبئه، لا، كله وانت في مكانك وانت في بيتك. عرفنا مواصفاتها على السريع كده، ازاي نركبها نشغلها، ازاي نطبع من الموبايل، وكمان ازاي نعمل ريفيل ونفضي العدم. اتوقع ما فيش برينتر اسهل من كده. النهارده هنتكلم عن اصغر وافضل برينتر ليزر بلا منازع تقدر تستخدمها في المنزل في شغلك تطبع بيها اوراقك المهمه، وهي الديلي البي 1820 دبليو. هنعرف النهارده مواصفاتها وفي نفس الوقت هنعمل انبوكسنج على السريع كده ونجهزها مع بعض للاستخدام ونشغلها وازاي نطبع من الموبايل. دي برينتر ليزر ابيض واسود وبتطبع من موبايل لاسلكيا، ودي بيجي معاها حباره بتكفي لحد 1600 ورقه. وهنا بنقول ان هي ليزر يعني بتشتغل بنظام الحبر البودره مش الحبر السائل، وبتطبع وبتصور بالاسود فقط ما فيهاش الوان، وسرعتها زي ما انتم شايفين كده 20 ورقه في الدقيقه. الشركه المصنعه هي ديلي، شركه صينيه جايه من الصين، شركه محترمه جدا وبتديك عليها ضمان سنتين من تاريخ الشراء. يلا بينا نعمل انبوكسنج على السريع كده نشوف ايه اللي بيجي في الكرتونه ازاي نركبها. يلا بينا نفتح الكرتونه كده مع بعض. انا مش عارف جواها ايه، اول مره افتح حاجه لديلي فمش عارف بقى يجي معاها ايه ما يجيش معاها ايه. نفتح كيسه كده اهي، طلعها بسهوله اهي. يجيب البرينتر على جنب، بيجي معاها كابل كهرباء، والله شركه محترمه جدا ان جابت معاها كابل يو اس بي. نادرا جدا لما تلاقي برينتر جايه معاها كابل يو اس بي، والكابل ده اللي هتقدر توصل بيه البرينتر بالكمبيوتر او البرينتر باللابتوب. بعد كده بقى نجيب الكرتون دي على جنب ونشوف البرينتر بتاعتنا. هنشيل الفيل الحمايه ده كده ونيجي هنا. اول حاجه هيقابلك كتاب اللي هو الجايد ده، طول ما انت بتتفرج على الفيديو ده ملوش اي لازمه. بعد كده هنشيل لواصق الحمايه دي، ادي 1 ادي 2 ادي 3 ادي 4. بعد كده تفتح دي تحت ونفتح دي للاعلى اهي كده. هتلاقي الحباره بتاعتنا، اللاصق ده هتشيله كده تمام اهو كده، والجازلك ده. طلع الحباره بتاعتنا نشوف عليها اي لواصق ثانيه، هتشيل اللاصق ده بتاعها اللي هو الصغير دوت، وده كمان اهو، وكذلك الحته ديت تمام، وكمان دي كده. ايدك بقى ما تجيش على القطعه الخضراء دي نهائي، القطعه الخضراء دي ممنوع تلمسها بايدك. وبعد كده شايفين الشريط ده اهو، الشريط اللي هو البرتقالي ده هتشده لحد الاخر اهو. بعد كده تبدا تركب كلمه ديلي مظبوطه قدامك، ما ينفعش كده ولا اي وضع، كلمه ديلي مظبوطه قدامك تي 108 ده رقم الحباره، وبيقول لك 1600 ورقه. تركبها هي كده، تبدا تقفل الباب. ودلوقتي هنشغل البرينتر مع بعض. هنبدا دلوقتي نركب كابل الكهرباء وراه. شايفين الزرار ده؟ هو ده زرار التشغيل اللي هنشغل منه البرينتر. تكه واحده كده، هي نورت حتى اهي. بص معايا هنا تحت القطعه دي لازم تتك عليها كده عشان تتحرك، دي اللي هحط فيه الورق. بص لو جينا عملناها كده اهي مش بتروح وده تيجي. وهنا بقى المكان اللي هتضيف فيه الاوراق بتاعتك اهي بالطريقه دي، وتقفل عليه هنا عشان ما يلوحش معاك. وهنا الجنب اللي هو المكان ده اللي هطلع تريه كده عشان الورق ما يقعش ويبوظ لك الدنيا. كده البرينتر جاهزه للاستخدام والتشغيل. عندك شويه حاجات لازم اقولها لك. ده زرار التشغيل، ده الزرار اللي بيكنسل منه اي امر او بتلغي منه اي امر. يعني على سبيل المثال دلوقتي عملت امر طباعه والامر ده مش هو ده اللي انت عايز تطبعه، تكتين ده الامر. ده زرار الوايرلس نتورك هنستخدمه دلوقتي مع بعض، واللمبه دي بتنور لما الحباره قربت تخلص. وده رقم الاصدار بتاعك البي 1820. وعندك الناحيه الثانيه هنا هتلاقي 2 باركود. خلينا في دوت، ده اللي هنستخدم عليه البرنامج اللي هننزله من البلاي ستور او الاب. طب دلوقتي ازاي نطبع من الموبايل؟ الموضوع بسيط. هتيجي عند الكيو ار كود اللي عندك فتحته اهوت، وهنوقف على اللي مكتوب عليه سكان كود داونلود ديلي برنت اب، اللي هو ده مش الثاني اهو كده. او بص ظهر لي هنا اللي هو الويب سايت، نفتحه كده. هنيجي هنا مكتوب ايه؟ انتقل الى التطبيق. تكه واحده كده اهو، هو ده البرنامج. هنعمل تثبيت. هو انا كده كده اصلا لو انت ما عرفتش توصل للبرنامج فهتلاقيني سايب لك رابط تحت الفيديو في صندوق الوصف او في اول تعليق، هتقدر تحمل منه البرنامج بتاع ديلي. اول حاجه هتيجي تفتح البلوتوث عندك، لازم تتاكد انك فاتح بلوتوث الموبايل. نفتح برنامج ديلي اللي احنا نزلناه، هنعمل دي الغاء كده ونختار اضافه برينتر. هنختار اول حاجه اعدادات الطابعه الجديده كده. هيقول لك ايه؟ شغل البلوتوث. عامه لقيت البرينتر بتاعتك اهي اهو، لقينا البرينتر. بعد ما اتكينا عليها كده هنختار لاضافه طبعه. بعد كده هنختار اضافه
الان اهو تم اتصال بالبلوتوث بالنجاح. هنختار شبكه الواي فاي بتاعتك اللي هي شبكه الراوتر بتاعتك، وهندخل الباسورد. انا هختار الشبكه بتاعتي ايه، وهدخل كلمه المرور، ونرجع نكمل مع بعض باقي الخطوات. بعد ما دخلت كلمه المرور هنختار اتصال. وعلى فكره الخطوات دي بنعملها لما تكون البرينتر جديده، او لو انت غيرت الراوتر، او لو انت مثلا غيرت باسورد الراوتر. لكن اي حد دلوقتي عايز يتوصل بالبرينتر بعد الخطوات دي، يعني معاك موبايل تاني وعايز توصله، مش هتعمل كل ده، هتعمل سيرش وتلاقيها قدامك على طول. ابص معايا هنا كده علامه الواي فاي الوايرلس دي نورت ازرق ازاي ثابته، ولو جيت عندك على الموبايل هتختار ايه استخدام الان. كده البرينتر اتثبت، وال100% دي ده مقدار الحبر اللي موجود جوه الحبار. طب دلوقتي ازاي نطبعه؟ هنقفل البرنامج ده ونختار الملف اللي احنا عايز نطبعه. مثلا هنختار الملف عشان نشوف الجوده تبقى عامله ازاي، ونشوف الخطوات عامله ازاي. وخطوات الطباعه واحده، هتعمل مشاركه، هتختار ارسال نسخه، هتختار برنامج ديلي اللي احنا نزلناه من شويه اهو، برنامج ديلي اخترناه اهو. هتلاقي ورقه تانية، هما ورقتين بس. هنا بيقول لك ايه عايز منها كام نسخه، 2 3 4 النسخ اللي انت عايزها. انا حاسبها نسخه واحده. بعد ما خلصنا كل حاجه هنختار مطبعه. هتلاقي اللمبه هنا نورت وطفت، معناه ان اخد امر. او بص معايا كده جودة الورقة تبقى عاملة ازاي. زي ما شايفين كده الصورة ممتازة جدا، يعني انا شايف ان هي جودتها فوق ممتازة. واحلى حاجة ان الحبارة اللي جايه مع البرينتر مش 500 ورقة ولا 1000 ورقة، لا 1600 ورقة، هتستحمل معاك 1600 ورقة. يعني دلوقتي هو عندي موبايل تاني، موبايل ما فيهوش البرنامج ديلي، عاوز اطبع من خلاله، مش هنعمل كل الخطوات دي. فاتوقع هو ما فيهوش الكيو ار كود الموبايل ده. هنخش على الاب ستور او البلاي ستور عندك، ونكتب في البحث هنا كلمة ديلي، او بص معايا هو ده البرنامج اهو، نختاره كده ونختار تثبيت. طبعا انت لو معاك كيو ار كود هيبقى اسهل لك بكتير قوي. او زي ما شايفين كده البرنامج اتثبت خلاص. نتاكد ان الموبايل ده شابك على الراوتر اللي عرفنا عليه ووصلنا عليه البرينتر. هنعمل فتح، مش هنعمل كل الخطوات اللي فاتت دي كلها. اهو دلوقتي بيعمل سيرش اهو، بص كده لقى البرينتر اهوت، هنتك عليها كده بقت موجوده كده، عرفناها. ده اي موبايل هتوصلها ليه تاني، لكن الاول مره توصلها هتعمل الخطوات اللي احنا قلناها من شويه. طب دلوقتي ازاي اعبي الحباره بعد ما الحبر يخلص؟ الموضوع بسيط. هنقفل التري ده اهو كده، وتمسك من هنا تفتح دي للاعلى، هتلاقي الحباره قدامك اهي. بص اهي دي الحباره، هتمسكها من هنا كده وتشدها لبره بنفس الطريقه كده. قبل اي حاجه ايدك ما تلمس القطعه الخضراء دي. عايزك بقى تركز معايا. شايفين الفتحه دي فتحه العادم اللي انت هتفضي منها الحبر الفايز او العادم، اللي هو بعد كل ملوه لازم تفتح الطبه دي كده. ده العادم. لو انت ما فضيتش العادم ده هينزل على الورق وهيبوظ لك الدنيا. يعني هتفضيه كده في اي كيس وتقعد ترج كده وتفضي فيه. تقفل الطبه دي كده. تيجي بقى بص معايا اهي هنا تحت هنا مكتوب ايه، هنا ورقه مكتوب عليها تونر ريفيل، هتشيلها كده اهي، هتلاقي ايه طبه ثانيه. تيجي بقى نفتح الطبه دي، فتحناها خلاص بقى فيها فتحه. الفتحه دي اللي انت هتعبي منها الحبر. طب ازاي تعبي الحبر؟ هتجيب العلبه دي او الازازه دي من عند ديلي، من عند شركه ديلي او الموزعين عامه زي ما انتم شايفين كده، ونفتحها عادي. هنلاقي جاي معانا ازازه الحبر اللي هتعبي بيها والقطعه دي. ازاي نعبي بقى؟ الاول هترج دي كده جامد لحد ما تحس كده ان البودره بدات تفك، ما بقتش قطعه واحده اهي. تمام كده اهو. بعد كده تفتح دي كده. بعد كده بقى هتعمل ايه؟ هتشيل دي من هنا، هتشيلها من هنا كده، تفتحها خالص، وبعد كده تركب دي. تمام. وبعد كده الوصله دي هتيجي من البوز ده اهو كده، نركبها كده ده شكلها، وهتيجي من الفتحه اللي تحت وتبدا تفضيها كده اهي اهي كده. تتفضى معاك كلها خلاص. تبدا تقفل دي كده، تتاكد ان اتقفلت كويس. بعد كده هتعمل ايه؟ هتمسك الحباره عادي اهي، نركبها واحده واحده كده مع بعض اهي. بس كده، ولا احتاجنا بقى فني ولا فكنا مسمار ولا رحنا مكان بقى يعمل لك اعاده تعبئه، لا كله وانت في مكانك وانت في بيتك. وبكده انتهينا من موضوع حلقه النهارده. ان شاء الله انتظروني الفيديو اللي جاي، هنتعلم فيها ازاي نعرف البرينتر بالكمبيوتر باللابتوب اللي هي سلكيا وسلكيا. ايه رايكم في البرينتر؟ عرفنا مواصفاتها على السريع كده، ازاي نركبها نشغلها، ازاي نطبع من الموبايل، وكمان ازاي نعمل ريفيل ونفضي العادم. اتوقع ما فيش برينتر اسهل من كده. مستني اي استفسار تحت في التعليقات. اشوفكم الحلقه الجايه على خير.